شيخ نايف، الآن معانا شاب في الجلسة هذه أحبتي في الله يريد أن يدخل الجنة. الله أكبر. والدليل أنه أتى بهذه الأشياء، سيديهات لا ترضي الله سبحانه وتعالى، رماها من أجل الله سبحانه وتعالى، تائب إلى الله، يريد الجنة، يريد رضا الله، يريد محبة الله سبحانه وتعالى. أتى بكيس مليان في سيديهات لا ترضي الله عز وجل، رماها من أجل الله، يريد هذه السيئات كلها. الآن كيس مليان والله يا إخوان ما قدرت أشيله، جلست على الكرسي وجبته أمامكم. هذه كلها السيئات الآن. إذا صدق مع الله سبحانه وتعالى هذا الشاب ورماها من أجل الله جل وعلا، كل هذه السيئات تبدل إلى حسنات. قال الله عز وجل: